لأن الله تعالى نص حرمة هذه الأشياء في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. ولكن عندما اضطر الإنسان إلى بقاء حياته وهو جائع جوعا شديدا ولا يجد إلا هذه الأشياء من الميتة والدم ولحم الخنزير والموقوذة والمتردية والنطيحة، فيجوز له أن يتناول من هذه الأشياء حسب ما يحتاج الإنسان إليه في بقاء حياته.